اخوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشرحوا فيه الطريقه ديال الطريقه كيفاش تمونطي فيديو. واحد بروغرام سميتو فيلمورا. هذا بروغرام خاص بلي مونتاج فيديو. ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه، وراه ساهل بزاف وبسيط بالنسبه للناس المبتدئين اللي بغا يتعلموا، وحتى الناس اللي بروفيسيونيل ممكن يخدموا به. ونخليكم مع الشرح. بعد ما كتليشارجي البروغرام، رانا غادي نخلي لكم اللين في الديسكريبسيون. كتليشارجيه كتانستاليه. هذه هي الانترفاس ديالو، كيعطيك هكذا. المهم هذه الانترفاس ديالو، وهنا داكشي كاع اللي فيه. الميني ديالو ها هو الميني ديالو، عاوتاني كاين هنا الفوق. كاين هادو باش كتخدم. المهم كنمشيو سبقوا حنا بميديا، كنمشيو للميديا. هنا فاش كتامبورتي لي فيشي اللي باغي تخدم عليهم، سواء تصاور ولا دي فيديو. انا غادي نامبورتي دي فيديو باش نخدموا عليهم ان شاء الله، نديروا لهم المونتاج. بقاو معايا ان شاء الله. كتمشي للبلاصه المهم فين عندك دي فيديو. البيرو، المهم البلاصه اللي عندك فيها الفيديو. انا غادي نسيليكسيوني هادو. الله يهزهم كاملين. وين هما بعد ما تشارجاو كاملين. هنا راه ممكن تامبورتي الدوسي. نشوف هنا امبورتي ان دوسي. الا بغيتي تهز الدوسي كامل كيحطو لك كامل، وكتختار فيه لي فيشي انت اللي بغيتي. هنا ملتي ميديا كتختار واحد واحد. ولا ممكن دير هاد الطريقه ودير كونترول وتدخل البلاصه فاش عندك، دير كونترول وسيليكسيونيهم كاملين، دير اوفري صافي غيطلعوا لك هنا. المهم غنبداو ان شاء الله. المهم الطريقه ساهله بزاف. كتهز غير كتكليكي لا بوطون ديال سميتو ديال لا سوري ديالك، بوطون غوش وجبد، حطو هنا. نجيبو الثاني لهنا. نجيبو الثاني لهنا. هاهما خوتي، بعد ما شفتو ان خديناهم حطيناهم هنا. دابا غنديرو لهم موسيقى، ندير لهم لا ميوزيك دو مونتاج اللي غادي تمشي معاهم مع الفيديو. ولكن اصلا في الاول خصنا نحيدو لهم الصوت. كتكليكي دوبل كليك على سميتو، كتمشي لهنا. هنا راه ديال الفيديو. الا بغيتي دير سميتو، الا بغيتي تزيد لي زيفي الفيديو، الكونتراست هنا كتلعب على الضوء بحال الضوء. كما كتشوفو كيتبدل هنا الضوء، الساتوراسيون. بغيتي تحيد الكولور ولا تزيدو مزيان، هنا لومينيزيتي الاضاءة، تزيد الضوء ولا تنقصو. نورمال ديالو هو زيرو، يعني كما جبتي الفيديو التوناليتي حتى دايرها تقريبا ديال الكولور. 3D، هادشي ديال 3D. خليه اميليوري لا فيتاس. هادي لا فيتاس ديال لا ليكتور. الا بغيتي تبدلها، بغيتي يكون الفيديو كيتقرب الزربه ولا يمشي بشويه، المهم على حسب شنو بغيتي نتا. هنا الا بغيتي عاوتاني كتزيد غير من هنا. وانتما الا لاحظتو لتحت هنا كيزيد. باش كنزيد هنا 46 هو كيتمشى.
ولكن الا زدتيه هنا في سميتو في العدد ديال سميتو الا قلتي لا ديوري ديالو، هاد العدد لا ديوري كتقال، كيتقال في السرعه. كيتقال في السرعه ديالو الا زدتي في هاد العدد في لا ديوري كيتقال في السرعه. المهم هذا خاص بسميتو بالفيديو. حنا غنمشيو للاوديو، غنحيدو الصوت لسميتو لهذا هاد الاولاني، كنحيدو الصوت ديال الفيديو الاصلي باش نديرو ليه حنا سميتو، باش نديرو ليه الموسيقى من عندنا. الاولاني حيدنا عليه، دوبل كليك عاوتاني على الثاني، كنمشيو على الثاني الاوديو، كنحيدو ليه الفوليوم، ها هو. كنمشيو للثالث، كنحيدو ليه الفوليوم حتى هو اوكي. كنمشيو للرابع، كنحيدو ليه الفوليوم، ها هو. هذا مكان. كنمشيو دابا للميوزيك، كنمشيو للميوزيك. هنا فاش غنامبورطيو لا ميوزيك الا عندك ديجا. المهم كاين ديجا دي سميتو، كاين ديجا دي ميوزيك من عندهم دايرينهم في هذا البروغرام. اللي بغا يخدمهم هما الروك وهادشي ديال سميتو فولك، هيبستر، الروك الكترونيك، افي سونور، هادو لي زيفي حتى هادو مزيانين. اللي بغا يديرهم بحال لي فلوغر ولا اللي كيديروا البودكاست ولا الفيديوهات ديال الضحك ولا شي حاجه بحال هكذا، ممكن يدير هادو. هادو لي زيفي سونور ممكن تزيدهم في اي لقطه، ولا المهم شي لقطه عندك في الفيديو ولا. المهم هادو لي زيفي سونور كانيكا. المهم معليناش، غنمشيو حنا لا ميوزيك، غادي امبورتيو لا ميوزيك. ممكن تامبورتي من هنا للفوق او لا من هنا، المهم راه باين. تكليكي غير هنا سميتو لا فليش، كيديك البلاصه هي. كنجبدوها بوطون غوش جبد، ما يمكنش تحطها في اي بلاصه. يعني البلاصه ديالها راه باينه هنا، ما غاديش نحطها هنا والو. التكست هذه ديال التكست غادي نحطها في لا ميوزيك في الاول، في لاكاز الاولى. هذه مخصصه ديال خاصه نيت بلا ميوزيك. ممكن نحطها في هذه الاولى ولا الثانيه. شي حاجه اخرى راه ما يمكنش. واخا نطلع هنا الفوق والو، ها هي كتلقى صافي، هي غتشرب بوحدها صافي، هي تشربت هنا. حيت دابا واخا المهم احنا حطينا سميتو حطينا الموسيقى. غنمشيو دابا لي ترانزيسيون لا نمشيو للتكست. احنا غاديين وطالعين، نمشيو دابا للتكست. التكست هادو الا بغيتي دير شي حاجه، شي لوغو ديالك ولا شي حاجه، المهم هنا يبقى يبان في الفيديو فاش يكون بادي. ولا ممكن تطولو الا بغيتي انت تطولو، يبقى في الفيديو كامل هو في الجنب بحال ما قلتي هنا اللوغو ديال لاشين ديالك، ولا المهم اللوغو ديالك بيرسونيل. بغيت ديرو في شي بلاصه هنا في القنت ولا، المهم يبقى يبان في لا فيديو. هنا عاطينك الاختيارات هنا بزاف. هنا بحال داكشي ديال سميت ديال الجينيريك فاش كيسالي الفيلم، هذا بحال الجينيريك. المهم بزاف ديال لي جو دو تكست دير على حسب شنو بغيتي انت. غنختار هادي مثلا، غادي نختارها. راني غادي ناجوتيها، كتكليكي على هاد زائد ولا كتجبدها لبلاصتها.
الا كليكيتي راه غادي تمشي بوحدها لهنا، جبدتي عاوتاني بلا كليك دير لا سوري بوطون غوش وجبد وتلقاها هنا، راه غادي تجي بوحدها بحال ما هكا. المهم راه عارفه هي البلاصه، ما يمكنش تحطها في شي بلاصه اخرى في بلاصه الفيديو، لا غتحطها غادي تبقى غتجيني ديريكت لهنا. اجي حطيت هذيك غادي نحيد هذه، غادي نحيد هذه، غادي نحيد هذه، غادي حيدتها. المهم بعد ما حطينا التكست، بعد ما حطينا هذه، بعد ما حطينا هذه ديال التكست، دابا غنمشيو للريكلاج ديالها. دوبل كليك عليها نيت، كتكليكي عليها جوج الخطرات. هاد الكتبه اللي كاينه هنا غادي نبدلوها، ممكن تحيدها من هنا ولكن ممكن تمشي ديريكت لهنا تحيدها في البلاصه ديالها. هنا ندير مثلا MBS ستوري مثلا، وهنا ممكن تلعب بها دورها ولا ديها لهنا، ولا المهم ولا تبلاصيها في شي بلاصه اخرى ما عجبتكش هنا ممكن تحطها هنا ولا هنا. انا غادي نسونطريها هنا مثلا، نسونطريها زيد نقادها، ها هي مثلا. وهنا كتسميتو على حسب الكتابه اللي بغيتي. كولور ديال الكتابه مثلا حنا سالينا، انا غنديرو لها اوكي. ها هي دابا بعد ما سالينا الكتابه، حنا درنا دابا واحد بحال قلتي اللوغو ديالنا، ولكن غيمشي هذا غادي يمشي ما غاديش يبقى. الا بغيتي يبقى على طول الفيديو خصك تجبدو. ها هو دابا راه طولنا، غادي يبقى على طول الفيديو، غادي يبقى يبان في الفيديو كامل. بغيتي يبان كتكليكي عليه، بغيتي يبان غير في سميتو غير في الديبي كتردو لديك سميتو ديالو، ديك الحجم الاولاني ديالو. المهم غتردو هاني رديتو. ولا ممكن دير هنا اريير كترجع اللور صافي وكيرجع بوحدو كما كان في الاول. دابا بعد ما درنا لي فيديو، حطينا لي فيديو، درنا التكست بحال قلتي اللوغو ديالنا، درنا لا ميوزيك اللي بغينا نخدمو عليها. دابا غنمشيو لي ترونزيت غنبداو سميتو غنكملو مع لا ميوزيك. هنا الا كليكيتو دوبل كليك على لا ميوزيك كيعطيك الا بغيتي دير ريكلاج ديال لا ميوزيك. هنا لا دوري الا بغيتي تطولها تزيد طوال لا ميوزيك، ولكن كتكون السرعه هنا كل ما كتزيد في لي مينوت، كل ما كتزيد في لي مينوت ولا لي سكوند. المهم الا بقيتي كتقيس لي سكوند راه غادي دوز لي مينوت. المهم كل ما كتزيد في لا دوري ديالها كتنقص في السرعه، كتبقى غاديه بشويه لا فيتاس، ولا تقيسها نيت من هنا من الفوق، اما تزيد هنا اما تزيد عاوتاني من هنا. المهم هنا الفوليوم ديال لا ميوزيك واش بغيتي. وهنا الفايدين فايد ان هي الدخله بحال قلتي الانترو، فاش يلاه كتبغي تبدا كتكون ساكته شويه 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 وكتزاد. الفايدين غادي حيت حنا هنا البدايه ديالها غنديرو لها الفايدين، نديرو كلشي يعني غتبدا بشويه شويه شويه هي طالعه. الفايد اوت حيت هنا ما كملش عندنا سميتو، سالاتنا الموسيقى هنا والفيديو مازال ما سالاش، يعني خصنا نزيدو هاد الاغنيه نيت بحال هادي نزيدوها هنا. المهم الفايد اوت احنا هادشي الاخر ما غاديش نقيسوه،
مغاديش نقيسوه. الفايد ان هو اللي خدام لينا دابا، حيت بغينا نخدمو على البديه، غادي نخدمو بالفايد ان صافي. لا فيتاس ما قسناهاش، الفوليوم ما قسناهاش، غنديرو اوكي. غنمشيو للميوزيك، غنرجعو للميوزيك، غادي نهزوها مره ثانيه، لا كليك واش جبد، غنحطوها هنا، غنكليكيو عليها، غنمشيو عاوتاني للبارامتر ديالها، ما غنقيسو والو، غنمشيو للفايد اوت. درنا لهادي الفايد ان هنا الاولانيه، هانتوما الا كتشوفوا الفايد ان اللي قسنا بوحدو يعني الدخله، وهنا راه بوحدها غدار، ما نقيسو لها والو. هنا غنمشيو عاوتاني للاخر بحال الا قلتي، غادي نكليكيو على هادي، غنديرو الفايد اوت يعني نخرجها باش غتسالي سميتو الاغنيه ولا الموسيقى، وهي كتنقص حتى تسالي. وحنا درنا لها دابا الفايد اوت، غنديرو لها اوكي. غنجيو لهنا، غنهزو هاد المقص، غنجيو لهنا اولا، نكليكيو هنا باش تسالي الموسيقى مع، نزيدو لها واحد شويه بحال قلتي هنا. غنقيسو المقص، كتكليكي عليه، غير كليكي عليه مره واحده، راه بدا دابا تقطع من هنا، بغينا نقطعو حتى لهنا لافان ديال سميتو، كتكليكي على سوبريمي في سميتو في الكلافي عندك، ها هي راه تقسمات. غندير عاوتاني غنعاود على سميتو، اما غنكليكي نيت في سميتو فوقها وندير سوبريمي في الكلافي، وها هي مشات صافي. دابا راه صوبنا سميتو الاغنيه ولا لا ميوزيك باش تجيني يشان مع الفيديو، باش يسالي الفيديو وتسالي الاغنيه حتى هي. طولناها واحد شويه باش المهم تبقى الاغنيه شويه خدامه والفيديو سالا. هذا ما كان. دابا غنرجعو لسميتو، غنديرو اوكي لهادي ديال لا ميوزيك، وغنرجعو غنمشيو دابا التكست سالينها لي ترانزيسيون. هادي ديال لي ترانزيسيون كتكون ما بين فيديو بحال قلتي. دابا حنا حطينا هنا 4 لي فيديو، يعني خصنا ان ترانزيسيون ما بين الاولى والثانيه. ترانزيسيون بحال قلتي شنو نقول، بحال قلتي الفواصل لا قلتي شي حاجه كتجمع ما بين، بحال قلتي المناقيه، المهم شي حاجه كتجمع ما بين الاولى والثانيه. دابا الفيديو الاولاني دابا لي ترانزيسيون، دابا هما هادو لي ترانزيسيون هما. دبل كليك بلا ما دبل كليك كيعطيك كيفاش دايره، انت كيوريك دابا غير كيفاش دايره. الا بغيتي تاجوتيها كتكليكي هنا ولا تجبدها ديريكت، كتجبد كتكليكي وتجبد وتطلقها. ما بغيتيش هكاك غير كليكي على زائد وغتزاد بوحدها. كيفاش كيديروا، راه فيها بزاف المهم ديال لي ترانزيسيون لي جو. ها الاخرين هنا ديال 3 دي بازيك، 3 دي اون ديلي اي دو زود فلو دو مومون ديفورمي ستيل دو في ديابوراما. المهم راه عطا الله هنا حتى تعيا. هما مثلا حنا غنهزو شي وحده هنا، مثلا هادي كتجبد حطها هنا بين الفيديو الاولاني والثاني. غنمشيو لحاجه اخرى، مثلا هادي كنجيبوها لهنا ما بين الفيديو الثاني والثالث. شوف شي حاجه اخرى هنا مثلا هذه مثلا كنجيبوها لهنا ما بين الثالث والرابع.
بعد ما كملنا لي ترانزيسيون دابا غنجربو ان شاء الله خوتي ونشوفو، وإلا مازال ناقصه شي حاجه غادي نكملو.
call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots. داكشي مغاديش مبغيناش نديروه في هذا الفيديو. المهم غير نوريكم طريقة اللي بغا يدير جوج فيديوهات او ميم طون. وهنا خوتي كما كتشوفوا اكسبورتي هنا الا بغيتي تخرج الفيديو، الا بغيتي صافي داك الفيديو اللي مونطيتي بغيتي تخرجو. وهنا لي فيشي، هنا لي فورما على حسب الفورما اللي بغيتي، ام بي 4 في اي موف اف 4 في ام كي في تي اس 3 جي بي، المهم ام بي اي جي
على حسب الفورمه اللي بغيتي تسجلي عليها كتسيليكسيونيها صافي كدير لها اكسبورتي. وهنا كتسيليكسيوني عاوتاني شنو بغيتي، واش ديال التليفون، واش اليوتيوب، واش بغيتي اليوتيوب فين زعما اين بلاصه فاش بغيت ديرو، واش محتاج للتليفون باش يعطيك لي فورما ديال التليفون، يوتيوب كيعطيك عاوتاني لي فورما ديال اليوتيوب. هنا كتختار الكاليتي، لا بغيتي يكون بون كاليتي ولا ريزوليوشن تكون مزيانه بحال الاتش دي ولا شي حاجه هكذا. دي كاليتي شويه، المهم كل ما كطلع الكاليتي. هذه راه مزيانه 3000 وكذا، 3048 راه مزيانه. المهم في الاخر كدير اكسبورتين. هذا ما كان، هذا الا بغيتي ديرو بحال قلتي فيشي ديال البيسي ولا ما نعرف، المهم فيشي هذا التليفون هذا اليوتيوب، هادو لي فورما غالبا كيكونوا في لي بيسي. وهنا كدير اكسبورتين صافي كتجرب وحده، كتسنى حتى تجرب. حنا ندير اكسبورتين بوز يعني هو كيتكونفيرتا كونفيرسيون اونكو اوكي. المهم حنا ما محتاجينوش، انا غير باغي نشرح لكم. المهم اخوتي هذا ما كان، كنت باغي ندير واحد الفيديو على واحد البروغرام اخر واعر مزيان، ولكن كان انستاليه وما المهم ما نعرف فيه شي حاجه، فيه شي ديفو ما نعرف، ما شحال من مره انستاليته ولكن والو. المهم ان شاء الله الا انستاليته غادي نوريكم داك الفيديو، داك البروغرام راه مزيان ان شاء الله، اللي بغى يخدم به سواء الناس المبتدئين او الناس البروفيسيونيل، راه فيديو مزيان، ماشي فيديو بروغرام واعر. وان شاء الله اخوتي كنتمنى اني نفدتكم ولو بقدر قليل. ما تنساوناش بالبارطاج، ابوني وسبسكرايب ولي كومونتير ان شاء الله حتى هما. المهم هذا ما كان، هذا هو الفيديو ديال اليوم. السلام عليكم، بيس.